مرحبا بكم في الوحدة الأولى. هذه هي الوحدة الأولى لسلسلة من المعلومات العملية حول كتابة المشاريع لمؤسسات المجتمع المدني، وتتضمن هذه الوحدة معلومات حول بناء فكرة لمشروع مجتمعي تنفذه مؤسسة مجتمع مدني يعكس حاجات وتطلعات الفئات المستهدفة. بداية، المشروع هو مجموعة من الأنشطة المجتمعية المتسلسلة وذات الصلة لتحقيق هدف أو مجموعة من الأهداف ذات أثر إيجابي على مجموعة أو مجموعات إنسانية تسمى بالفئة المستهدفة ضمن مجال وإطار زمني محددين. فلا يمكن أن نطلق لفظ مشروع على نشاط أنشطة منفردة، ولا يمكن أن نطلق لفظ مشروع على مجموعة من الأنشطة غير المتصلة. ويجب أن يكون المشروع هادفاً، ولا بد من أن يكون الهدف أو الأهداف تشكل احتياجاً حقيقياً وأولويات لفئة مجتمعية محدودة. ويجب للمشروع أن يكون ضمن إطار زمني محدد، فلا بد من تتبع الأثر الناتج عن هذه الأنشطة للتأكد من فاعليتها. ويمكن أن يتم تمديد المشروع، ولكن عادة ما ترتبط الاستدامة بالاحتياجات التي قد تتوسع، تتجدد، أو قد لا تحقق نتيجة ممانعة، أو بعض الظروف المتعلقة بالمجتمعات المستهدفة. فلا بد لأي مشروع من تحقيق أثر إيجابي، إما من خلال حل مشكلة ما أو إحداث تطوير ضمن احتياجات المجتمع المستهدف. تتكون مراحل المشروع من 4 مراحل، هي: مرحلة التحديد، وهنا نقوم بتحديد فكرة المشروع والمشكلة التي سيعالجها والبدء بالعمل عليها لتنفيذها. أما المرحلة الثانية فهي مرحلة التخطيط، والتي هي وضع جميع التصورات اللازمة للمشروع من حيث تحديد أهداف هذا المشروع وآلية تحقيقها والموارد اللازمة لتحقيقه وكيفية قياس الأثر. أما المرحلة الثالثة فهي مرحلة التنفيذ، والتي يتم فيها تنفيذ جميع الخطط التي تم وضعها على أرض الواقع وصولاً للأهداف الموضوعة للمشروع. والمرحلة الأخيرة هي مرحلة الإنهاء والتقييم، والتي من خلالها يتم قياس الأثر الذي تحقق من خلال تنفيذ المشروع، ومنها نعود إلى المرحلة الأولى بتحديد مشكلة جديدة وهكذا. للتخطيط الجيد لأي مشروع لابد من المرور بعدد من المراحل، وهي: دراسة الاحتياجات ومعرفة متطلبات وحاجات الفئة التي تعمل معها المؤسسة، ومن ثم تحديد فكرة المشروع ووضع الهدف العام والأهداف المرحلية لهذا المشروع. ومن ثم اختيار الأنشطة المناسبة لتحقيق أهداف المشروع، ومن ثم تصميم أساليب المتابعة والتقييم التي تضمن وصول المشروع لأهدافه. وأخيراً وضع خطة العمل التي تبين الفترة الزمنية والموارد التي يجب توفيرها لتحقيق المشروع، وختاماً تحديد الميزانية والتكلفة المطلوبة لتنفيذ هذا المشروع. تعتبر عملية تحديد الاحتياجات من أهم المراحل، حيث تساعد في وضع تصور لفكرة المشروع والدافع وراء تنفيذه والمشكلة وأسبابها. ودراسة الاحتياجات تهدف إلى التأكد من حاجة الفئة المستفيدة من المشروع، ومنها تحديد المشكلة التي عليها تبنى فكرة المشروع. ففكرة أي مشروع تبدأ من احتياج مجتمعي الذي يكون على شكل مشكلة أو حاجة مستقبلية. وتضم الدراسة مجموعة الاحتياجات والمشكلات والموارد المتاحة ورغبة أو انتظارات الأطراف المعنية. وهنا يجب أن نتذكر دوما كمؤسسات مجتمع مدني أن تتوائم الاحتياجات وحل المشكلات مع أولويات وتوجهات مختلف الأطراف ذات الصلة، سواء الجهات الحكومية أو غير الحكومية أو الجهات المانحة. فوجود حالة غير مرضية أو مشكلة يتطلب مجموعة من الأنشطة الموجهة للفئة المستهدفة، أي المشروع، للوصول إلى حالة متقدمة أو حل لهذه المشكلة. عند تحديد الاحتياجات لابد من التأكد من إمكانياتك كمؤسسة فيما يتعلق بموضوع المشروع، وما إذا لديك الخبرة والفهم الكافيان لذلك. فنجاح أي مشروع يرتبط بشكل أساسي بقدرة فريق العمل والمؤسسة وخبراته على تحقيق أهداف المشروع والوصول إلى النتائج المتوقعة. يقع تحديد الاحتياجات على عدة مراحل، وهي جمع المعلومات ثم تحليلها ثم ترتيبها. ويتم جمع المعلومات الخاصة بتحديد الاحتياجات باستخدام: أولاً، الأرقام والإحصائيات الصادرة عن الجهات الحكومية أو غير الحكومية ذات العلاقة، وهنا لابد من تتبع سلوك هذه الأرقام تاريخياً ل3 سنوات على الأقل للتأكد من أنها ليست مؤقتة أو مرتبطة بظروف استثنائية. ثانياً، الأبحاث أو الدراسات التي تستهدف فئة محددة لقياس مؤشرات أو سلوكيات محددة،
بهدف تحديد الاحتياجات أو المشاكل المتعلقة بموضوع الدراسة أو البحث. ثالثاً، نتائج ومخرجات المشاريع السابقة التي قامت على تنفيذها مؤسستك أو مؤسسات أخرى، مما يعني توسيع قاعدة الفئة المستهدفة أو تعميم هذه المشاريع أو توسعة نطاق هذه المشاريع. بعد جمع كافة المعلومات حول الاحتياجات أو المشاكل القائمة، لا بد من: أولاً، تحديد أهم المشاكل المرتبطة بالموضوع قيد الدراسة. ثانياً، تحديد المشكلة الرئيسية التي تهم الفئة المستهدفة. ثالثاً، تحديد أسباب المشكلة الرئيسية. رابعاً، تحديد الآثار الناتجة عن هذه المشكلة. خامساً، وضع مخطط بياني يلخص العلاقات بين الأسباب والآثار. فجميع هذه المعلومات يجب أن توضح بمقترح المشروع الذي سيتم إعداده لاحقاً، والذي سيوضح لكافة الجهات المعنية سواء الشركاء أو الجهات الداعمة فكرة المشروع وأهميته والغاية من تنفيذه. دراسة الاحتياجات هي أول خطوة في كتابة المشاريع، فلا بد من توفر جميع المعلومات التي توضح المشكلة أو الاحتياج الذي يعمل المشروع على حله. والآن يمكنك البدء بكتابة المقترح. بعد الانتهاء من دراسة الاحتياجات وتحديد المشكلة وأسبابها ووضع فكرة المشروع، يمكنك البدء بكتابة المقترح الأولي للمشروع ومقترح المشروع. وتذكر دائماً ما يلي: الفقرة الأولى في المقترح حاسمة، فهي التي ستجعل القارئ يتابع القراءة وينجذب لفكرة المشروع. أظهر ما تقوم به فعلياً، فمن المهم جداً أن توضح في المقترح ما قامت به المؤسسة حول فكرة المشروع أو الفئة المستهدفة، بالإضافة إلى الخبرة المتراكمة لدى المؤسسة وفريق عملها. يجب أن يكون هناك تفاصيل وافية وبوضوح وباختصار حول موضوع المشروع، ففي أغلب الأحيان من سيقرأ مقترح المشروع لن يكون لديه أي معلومات مسبقة حول المشكلة أو الحاجة للمشروع، فلا بد من تقديم معلومات وافية وواضحة حول موضوع المشروع ولكن باختصار. أظهر التأثير الذي سيحققه المشروع على الفئة المستهدفة، فالجهات الداعمة تريد أن تعرف ما هو الأثر الذي سيحققه المشروع، وكيف سيساعد المشروع في حل المشكلة والوصول إلى الهدف، وكيفية قياس هذا الأثر ليكون المشروع ناجحاً. قم بالبحث المعمق حول المؤسسة المانحة واقرأ تفاصيل المنحة عدة مرات، فمقترحات المشاريع تتضمن في المجمل نفس المعلومات المطلوبة، ولكن كل جهة مانحة تحدد شروطاً خاصة بها لتقديم المنح من حيث المدة والتكاليف والأنشطة المسموح بها. صمم مشروعك بحيث يتطابق مع توجهات الجهة المانحة، فلا بد للمشروع أن يكون من ضمن أولويات الجهة المانحة ويتطابق معها حتى يكون هناك فرصة أكبر لتمويل المشروع، فيجب دراسة هذه التوجهات بعناية بحيث يتمحور مقترح المشروع حولها. أظهر قصص النجاح أو قصص واقعية من حياة الفئة المستهدفة للمشروع، فلا بد من إظهار هذه القصص في مقترح المشروع لإيضاح المشكلة أو الحاجة لتنفيذ هذا المشروع، وكيفية تغيير هذا الواقع أو حل المشكلة من خلال تطبيق المشروع وتحقيق أثره. وضح فكرة المشروع من خلال المعلومات الكمية، فعند الحديث عن خلفية المشكلة أو الحاجة التي يتطلبها تنفيذ المشروع، لا بد من الإشارة إلى إحصائيات أو معلومات رقمية كمية توضح أساس فكرة المشروع، والتي ستساعد لاحقاً في تحديد الأثر الذي حققه المشروع على الفئة المستهدفة. صمم ميزانية المشروع بدقة، فهذا الجزء من مقترح المشروع من أهم الأجزاء التي تعتمد عليها الجهات المانحة في تقييم مقترح المشروع، بحيث يجب أن تكون الميزانية واضحة ومفصلة بدقة وتبين جميع التكاليف التي يحتاجها المشروع، وأن هذه التكاليف تصب في صالح الوصول إلى هدف المشروع. يجب تنقيح مقترح المشروع جيداً من الأخطاء النحوية واللغوية، فلا بد من إعادة قراءة المقترح أكثر من مرة لتجنب وجود أي أخطاء نحوية أو لغوية في المقترح، التي قد تبين أن فريق العمل الذي يعمل على كتابة المقترح ينقص بعض المهارات في هذا المجال. اعرض مقترح المشروع على فريق عملك وعلى أشخاص من خارج المؤسسة، حيث ستساعد التغذية الراجعة من هؤلاء الأشخاص على توضيح فكرة المشروع بشكل أكبر وإيصال المعلومة للقارئ بالشكل الصحيح. تذكر دوماً أن فكرة المشروع يجب أن ترتبط برؤية المؤسسة ومهامها ومجالات عملها والفئة المستفيدة، بما يتماشى مع توجهات الجهات المانحة.